رحت أنا وأمي بنسحب فلوس في أحد الصراف الآلي، وكان ورانا ريال إنجليزي أسمر ووراه ومعاه اثنين ينطرون دورهم. صار أنا كل ما أدخل البطاقة ترجع لي البطاقة، وصرت متوترة نفسيا من اللي وراي، صاروا صف دور وراي. أمي لاحظت أن الريال الأسود أو الأسمر اللي ورانا كل شوي يطلع علينا، خافت أمي وعشان تنبهني سوت طريقة ذكية ما تلفت انتباه هذا الأسمر. قامت أمي تصفق وتغني بالعربي عشان ما يفهم عليها الريال الأسمر اللي ورانا. يلا خلصي بسرعة، هالأسمر ترى بيسرقنا، يلا خلصي يا منيرة، هالأسمر يمكن يذبحنا. أنا فهمت على أمي، فأخذت البطاقة ولفيت أبي أطلع، خلاص ما دريت إلا هالأسمر يصفق ويغني مثل أمي. هالأسمر ترى سعودي وكان يبغى يساعدكم، ترى البطاقة مقلوبة، جعل الله يغربلكم. اللي تسوي روحها فاهمة وتعرف، وهي للأسف مو فاهمة ولا تعرف.